لو شكلك مش عاجبك، مشيتك مش عاجبتك، وزنك مش عاجبك، في حب على وجهك، أنفك، ذنك، ثمك، أي سبب من الأسباب لو عامل لك تعطيل في مسار حياتك، فخليني أخبرك إنه ممكن يكون أكثر إنسان في الدنيا فاهمك هو أنا، لأني عشت نفس اللي أنت بتقوله، ولسنوات تأخر لقائي فيك بسبب هذا الموضوع. عشرات الفيديوهات اللي صورتها ومنتجتها وفي النهاية استحيت أنزلها بسبب شكلي. كانت شخصيتي قوية في كثير جوانب إلا في جانب الشكل كانت ضعيف، وكنت دائما أحس إني أنا إنسان قبيح. في هذا الفيديو راح أذكر لك 4 نقاط راح تغير نظرتك كليا للموضوع، وأنا اشتغلت على نفسي فيها وحصلت على نتيجة 100% بسبب هاي النقاط ال4. لكن هاي النقاط ال4 كل واحد فيهم في بلد، يعني ما مترابطين، لما بنجمعهم في النهاية بناخذ النتيجة. لذلك بدي منك تتابع الفيديو من أول لحظة فيه لآخر لحظة فيه، وتركز في كل نقطة، وإذا بزبط معك تسجلهم سجلهم. يلا هسه على الفيديو. بدي أسألك عدة أسئلة راح تشوف أنت من خلال أجوبتك إنك أنت نفسك اللي شايف أهمية لشكلك الخارجي ومذاكك، كيف إنك أنت إطلاقا بتعطيش أهمية للشكل الخارجي. كيف يعني؟ راح تشوف. اسمع يا بنت خالتي واسمع يا بنت خالتي، إيش رأيكم بجوجل؟ اوه يا حسان، احنا فكرنا بدك تحكي لنا هسه عن شكلنا وتقول لنا انتوا طلع خدودكم حمر وطلعوا شعركم مثل عرنوس الذرة، يعني هيك بدك تهوسنا وتشجعنا، جاي تقول لنا جوجل؟ طيب مادام بتحبوا تسمعوا هيك خدود التفاح وتسمعوا حكي بطبطب عليكم، خليني انا اخبركم شيء. اصدقائي، أنا مش من النوع اللي بطبطب، ولا من النوع اللي بداعب مشاعر، ولا من النوع اللي بحاول يرضي اللي بشاهده. أنا إنسان بحكي أفكاري، أنا إنسان بقول إيش أنا مقتنع فيه، أنا إنسان مقتنع إني مش شرط أرضي الجميع، أهم شيء أرضي نفسي في البداية. وأنا حسان إجمالا بعرف عن نفسي إنها بترضى لما بحكي الصدق. أكثر شيء ممكن يهدم المجتمعات ويهدمنا إحنا كأفراد هو اللي بيلعب بعقلنا. بيجوك تبعين، أنا آسف ممكن منهم في ناس أحسن مني، يعني أنا ما قصدي عن حدا، والله ما في براسي حدا، حتى ما بعرف حدا منهم يعني، بس بيجوك تبعين التنمية البشرية ببدأ يلعب بعقلك. لا، شوف أنت تطلع في المراي على كل عضو بحد ذاته منفرد، شوف العين جميلة، ظلك ردد أنا عيني حلوة، أنا عيني حلوة، بعدين شوف أنت ثمك عند يا زلمة. خلصنا من هالقصة، بتتخوث عمين؟ أقسم بالله العظيم إنه هذا غلط، هذا تهبل، أنتوا ضيعتوا أجيال بهالقصص، بتتهبلوا يا زلمة. أقسم بالله العظيم إنه هذا غلط. احكوا للناس حكي منطقي، احكي لهم حكي اللي يقدروا يطبقوه يا زلمة. أنت تداعب بمشاعرهم وأنت قاعد تحكي لهم هذا الحكي، تمام، هو ماشي معك وبتلعب في عقله، بس بعد شوي راح يصطدم كمان مرة قدام المراية في شيء اللي هو مقتنع فيه انه هو مش حلو. طب انا اسألك سؤال، اليوم انت لو بالفعل، نبقى واضحين، بالفعل اجاك انسان او اجتك فتاة، انت اطلعت بالفعل شكليا مش زي ما انت قلت، فيش فيها هالجمال، اقول لك شو فعلا هي اقل من الطبيعي في جمالها، ايش بدك تعمل؟ مو واحد ثنتين، يا بتقعد تكذب يا بتعمل حالك مش فاهم شو القصة بدك تشرد. احكي منطق، فعلا احكوا منطق، ان كان من تعين التنمية البشرية او مشايخ. أخرى مرة، أنا لا ضد هذا ولا ضد هذا، أنا لا تبع تنمية بشرية ولا شيخ. حتى بعض المشايخ لما تسألوا عن هيك موضوع تقولش إن الله لا يخلق يعني هذا الحكي بمشيش مع الشباب، بمشيش مع الناس. احكي شيء منطقي. طبعا 90 بل 99% من المشايخ بيعطوا حلول ما شاء الله. أنا بقصد فئة معينة، قسم معين من المشايخ اللي هو بيتعامل في طريقة إنه عايش في كوكب آخر بس بيحكي هيك قوالب. خلينا منطقيين، خلينا واقعيين، تمام؟ هاي موضوع أذواق. في ناس صعب تقنعه إنه هذا الشكل حلو، صعب هو مقتنع إنه هذا الشكل مش حلو اللي هو شكله ممكن. لذلك أنا بقول لك أنا عايشت الدور، الأصح إنك تفهمه كيف يتجاوز، مش تقعد تخليه محشور بالزاوية يحاول يقنع نفسه، أو أنت تحاول تقنعه إنه لا والله هذا الشكل حلو، إذا مش حلو خلص هو مقتنع مش حلو، تمام؟ حتى نعبر هاي النقطة. فخلينا يا ابن خالتي ويا بنت خالتي نرجع لجوجل. شركة جوجل بتقدروا تعيشوا من دونها يوم. طبعا انت مفكر جوجل محرك البحث صح؟ لا، جوجل هي عندها جوجل الترجمة، وعندها جوجل ايرث، وعندها يوتيوب، وعندها جوجل البحث، وعندها جوجل مابس اللي انت بتطلع في السيارة الجي بي اس، وعندهم في جوجل الى ما لا نهاية برامج حياتك مرتبطة بيها. حياتك من دون جوجل فعلا ممكن تتعطل، والله ممكن تتعطل. لو بكرة صاحب شركة جوجل قرر انه يسكرها، ايش انت يصير معك؟
والله بتتعطل انت. طيب انا عندي سؤال، جوجل المهمة هالكد اللي إلها الأهمية في حياتك، اللي إلها هالأثر كله في حياتك، قديش شكل صاحبها مهم عندك؟ بتعرفوش أصلا صح؟ ولا بهمك؟ بهمك؟ طلع من دخلك قلت لي لا اطلاقا. طب انا كمان سؤال اسالك، السياره اللي عندكم في البيت، صاحب الشركه يعني صاحب شركه تويوتا، صاحب شركه هوندا، صاحب شركه مرسيدس، كيف شكله؟ هو صاحب ولا اصحاب ولا اساسا انت مش سائل فيهم بلا اشكالهم بلا هم. قبل كم سنه اجا رئيس امريكا هو وجوز لولي، هاي هو وجوز بنته هذا كوشنر، اجوا على الشرق الاوسط ومعهم شيء اسمه صفقة القرن، هذا لشرق اوسط جديد. معظمنا يعني معظم اللي بيسمعوني هم شرق اوسطيين، الشرق الاوسط يعني الحكي عنه. اجا واحد هو جوز بنته وحطوا مخطط لشرق اوسط جديد من اصله بغير معالم الشرق الاوسط. لا وخليك معاي، وجابوا معهم دين جديد. شو دين جديد؟ والله جابوا معهم الدين الإبراهيمي، وعش إذا أنت سمعت فيه ولا ما سمعتش. وبعض الدول اقتنعت فيه وبعض الأفراد قالوا بدنا نصير في هذا الدين الإبراهيمي. يعني موضوع كثير كبير في حياتك الأصل فيه، والناس اللي متابعة بتعرف إنه موضوع كبير. إيش رأيك بشكل ترامب وجوز بنته؟ مش مهم صح؟ فهي الأمور مش مهم. طب كيف مش مهم؟ هذا أكبر موضوع في حياتك يا أخي. جوجل أكبر شركة خدماتية في حياتك يا أخي، سيارتك يا أخي، بيتك يا أخي، رئيس المجلس البلدية اللي انت عايش فيها يا أخي، الدول. انت بذاتك، مش قاعد بقول لك الناس، انت بذاتك ما سائل في أشكالهم، بس أنا اللي بوضح لك إياه. بعدنا في النقطة الأولى، وانتبه إنك انت نفسك ما مهتم في الأشكال، بس بعقلك إنه الغير مهتم في الأشكال، بينما الغير مثلك. انت والغير نفس الشيء، مش مهتمين في الاشكال، بس مفكرين الناس مهتمين في شكلكم. يلا ننتقل للنقطة اللي وراها. راح تشوف بعد النقطة الرابعة موضوع الشكل انتهى. مش انتهى بقول لك يوم انا مثل تعيين التنمية البشرية وانت قاعد هيك زي اللي بيضرب وبسكر شوي وبعدين انتهى بعد النقطة الرابعة، مش راح ترجع لك. النقطة الثانية، اياك واسمعها مني مليح، اياك التاجر في المنتجات اللي تاريخها بيخلص بسرعة. الأجبان، الألبان، حاول قديش أكثر تبتعد عن التجارة في الفواكه والخضار. ليه؟ لأنه بيجي الصيف ممكن بسرعة تخرب، بسرعة تستوي، أشياء مثل هيك. حاول دائما التاجر في الأشياء اللي كلما مر عليها الوقت أكثر كلما ارتفعت قيمتها. هيك حاول تقعد لما بدك تعمل بزنس في حياتك تفكر إيش الأشياء اللي ممكن أنا أتاجر فيها ومداها بعيد، مثل الأراضي، العقارات مثلا، البيوت، الذهب. انت فكر يعني الأشياء اللي بيخلص تاريخها ترهق صاحبها. فهمت اللي دا كوله؟ إياك تعتمد على الشكل. إحنا برمضان بناخذ وبنكلي من كيم ونحط رشق زيت مثلا، راح إيش نعمل؟ هاي من جديد. يلا سنين وانت تحاول تجمل شكلك وبالآخر يلا هاي كمان مرة راح اللي ورا. ايش نعمل؟ صابتك حساسية مثل انا صابتني حساسية في شهر 2 ويعني وصباحي ووجهي وتشوه. ايش اللي معتمد على شكله ايش صار فيه؟ كبرنا شوي في العمر، يعني بدك تقول لي مثلا الناس بتحب جيل مثلا 22 23 25. طيب وايش مع 28؟ ايش مع 29؟ شو خيم مع 35؟ شو هالمحتوى، شو هالمنتج اللي انت حامله لنفسك، شو هالتسويق اللي بتسوقه لنفسك اللي محصور فيه انت بأيام. سوق نفسك واظهر قدام الناس بشيء بيروحش مفعوله، بشيء بيخلصش تاريخه، بشيء بنتهيش. خليك صاحب فكر، خليك صاحب شخصية، خليك صاحب كاريزما معينة اللي كلما تقدم عليها العمر كلما ازدادت هيبتها. كل ما قالوا ما شاء الله هذا الزلمة صاحب تجربة ما شاء الله، كل ما تقدم العمر كل ما انت رسخت اكثر في الارض، كل ما صار لك الهيبة قدام الناس. اما الاشكال ثاني بروح يا زلمة، ثاني. عارف ايش يعني بثاني؟ يعني وانت تنزل من السيارة زحلك تخبط وجهك بشيء خلصت فيلمك خلص، يلا اللي وراه. شو هالعيشة هاي؟ هذا كله انا قلته لنفسي. ايش يا حسان؟ والله بدك تظل لك شكلي وشكلك، شكلي وشكلك، شكلي وشكلك، ومره واحده بيروح شكلك كلياتها كم سنه مثلا. وبعدها والله وانبسط اقول لك شو، والله يا حسان انت قمر ما شاء الله عنك والناس حبت شكلك. طيب 2 3 10 وبعدها شو هالمدة اللي حددتها لنفسك؟ انطلق قدم شيء اللي بظل 100-150 سنة بعدك وإن شاء الله بظل 1000 سنة بعدك وإن شاء الله يوم القيامة بتلاقيه. هيك فكر،
خليك صاحب منتج قوي بيخلصش تاريخه. النقطة الثالثة إنه هاي الدنيا من يوم ما نشأت لليوم الناس اللي بتقدم شيء وقدمت شيء للبشرية هي ناس لم يذكر أحد شكلها، وإنت بنفسك مش رح تهتم لها. ولكن العالم اليوم اللي احنا فيه، واسمع هاي النقطة الثالثة اللي أنا بدي أوصلها، اللي وصلنا له في هاي الأيام الترند العالمي هو الأشكال اللي مش حلوة. منتبه انت صح؟ الشعر المنكوش هذا اللي هيك، او هذول اللي هيك الحاهم، تعرف من هون صفر ومن هون هيك لحية مثلا، مهربشين هيك. هاي البلاطين الوساع للبنات وللشباب بيجي لونهم ازرق، والبلاطين ممزعة والاواعي ممزعة، يعني بمرق عنك الواحد من هون بتقول بيي لو اني حامل شوية ناوله، بيطلع مليونير. بس ايش؟ منفوش ومنكوش. حتى عارف ايش؟ اليوم اكثر تطبيق في جوجل بلاي وابل ستور بتنزل هو بيريل، اللي هو التطبيق تبع الناس الطبيعيين، ممنوع ولا فلتر ولا تجميل ولا شيء، ويتنافسون بينهم. هاي بسموها مش على تحديات، يتنافسون مين بيصور الصبح، مين بيصور في ساعات مش ملائمة للتصوير. تخيل يعني علشان يكون قديش قبيح أكثر. وأنا شفت كثير هيك ناس بيصور حاله هيك بيكون صوته على الصبح وقاعد بدخن ووجهه ومش عارف شو. ناس صارت يعني إحنا بنعبرهمش. والله أنا مالي على هاي الترندات وما بآمن بيهم. بقدر العالم يوقف عذينيه، ما لنا علاقة. بس أنا عشان أقول لك، لو أنت مهووس بهاي الثقافات أو شايف أنت إنه النقاط اللي قلت لك إياها قبل شوي مش كافية، لا والله أنا شايف إنه لازم نتبع مثلا التحضر والغرب والناس اللي على السوشيال ميديا. يلا هاي السوشيال ميديا وهاي الناس وهاي التحضر، بلاطينهم ممزعة، حياتهم هيك منكوشين وقاعدين، إلحى وبنات شعرها أبصر. لا أخرى بنات إيش حالك من هون نص وحالك حواجبها ومن هون أحمر ومن هون أزرق ومش الله الله. الدنيا كلها هيك صارت. فيعني إذا أنت شايف إنك حتى بدك تلاحق الترند العالمي، فالترند العالمي بطل يطلع على الشكل، بل على العكس قديش أبشع صار أحسن. أما الرابعة وهي الأهم بنظري، وأنا متأكد إنها الأهم بنظر كثير من الناس اللي شايفيني، وهي أن الله سبحانه وتعالى حط مقاييس للناس اللي راح يحبب الناس فيهم. فاهمين قصدي؟ يعني الله سبحانه وتعالى قال إنه هذول يعني في فئة معينة خلقهم راح يخلي عموم الناس كلهم تحبهم وتستحليهم. انتبه وانت بنفسك صح. تعرف مرات ناس بتقول يا أخي والله العظيم بحبه، أو انت بتقولي والله بموت عليها هاي فلاني، خلص من الله بحبها يا أخي، بستنغش وبستحلي. طب ليه؟ الله سبحانه وتعالى قال عنهم هذول. اسمع ايش قال: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات، انتبهت فيه ثالثة، وكانوا حلوين وكانت عينيهم هيك جر وكانوا مش عارف كيف شكلهم وكانوا ممشوكي القوام. انتبه، إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات، إيمان وعمل، هذول الاثنين موجودين عندك. اللي وراها سيجعل لهم الرحمن ودا. ودا ايش يعني ودا؟ قبول على الناس، ود تحبهم الناس، ترغبهم، تستحليهم، تستظرفهم. انتبهت؟ إذا أنت بدك الدنيا، قلت لك أنا الدنيا والله ما سائل بأشكال. قد ما كنت أكثر مؤثر قد ما انتسى الشكل. فاعمل على إنك تكون مؤثر، اعمل على إنك تكون فعال، وبس ارمي كل شيء ورا ظهرك. وإن كان كنت أنت حابب تتبع المضات، فشوف المضات مش سائلة في الشكل. وإن كان مبتغاك ترضي ربنا والناس تحبك من خلال حب ربنا إلك، فهي الآية بتفهمك كل شيء. أصدقائي، بتمنى انه التجارب اللي انا بحكي لكم اياها، وعلى فكرة والله اني احيانا وانا احكي بكون شوي يعني شبه مجروح، لاني اول مرة انا بحكي هاي الامور وبطلعها. وبتعرفوا كيف الانسان لما بيكون هو يعني في ذكرى مش كثير طيبة في حياته بحاول يكتمها، لكن انا بفضل اني حتى ولو كانت شوي تضايقني ان احكي لكم اياها، علشان يا رب ينفع فينا وينفع فيكم، وانتوا تكسروش في هذا الباب. لو في عندكم تجارب حلوة احكوها للي حواليكم. خلينا ننشر هاي ثقافة الإيجابية وثقافة التجارب اللي ممكن تغير من مجتمعاتنا ومنا. واسأل الله إنه كما جمعنا من خلال هاي الشاشة يجمعنا في روضات الجنات. تنسونيش من دعائكم، واستنوني في فيديو آخر. والسلام عليكم ورحمة الله.